يا طبيب يا طبيب ارحم والما عنده فلس، فلوس كشفيتك الم بيهن عرس. ناس ما عدها المرض شابح حروك، وانت كشفيتك ترى تلعب النفس. الرحمة اول دولة ما بيها حدود، وانت جبت الخارطة وصارت حبس. الناس مو من المرض تحكي على كيف، صيدليتك خالصة الواد مخلس. الرحمة من نلمسها نرتاح ونطيب، وانت كاتب فوق ممنوع اللمس. ضغط عدها الناس وتراجع طبيب، شافت الراتشيته وانجلطت امس. خلي سماعاتك بصدر الفقير، تسمع الحسرات دقتهن دمس، وتسمع الضيم اللي شيب الراقصات، واكو دقة بينهن مثل الشمس، لهب بيها ونار نمرود وسعيد. تكتب الايجار بي تحمس حمس. يا طبيب بداعتك كانت وياك ايام جامعتك وحب البي همس. ارحم الوادم محلفك بالعزيز، ولو هي يجوز مثلك ما تحس. شالوا احساسك وخلوا شده بيه، بيوم ما قلبك تعرض للدهس. بيش حلفك وانت ما عندك ضمير، بيده الله يحاسبك عقلك نحس. بيش حل كل حمامة تزورك تحس بالضياع، وتشعر بخوف وتطير وتنهلس. باكر يهلسونك يشور الحمام، وفقرة مقهورين قبرك ينترس. عوف صدريتك البيضة البسواد، المهم قلبك ابيض وما تنفس. هي بيضة ولازم نحس بالبياض، خلها بيضة ولا تلوثها برجس. انطى من حنيتك وعيشه سلام، هواي لا من يمه تاخذ تندرس. فلوس هاي الفقرة لا مو بالزكاة، فلوس هاي الفقرة لو مو بالزكاة بكل طريق تفوت لازم تنترس. يا الله طبيب. جميل.